اهلا وسهلا ومرحبا، يصبحكم بالربح والعافية يا الناس الطيبة، ربي يحفظكم ان شاء الله. يا سيه وراها هذا راه كنصوروا كاع اللي عنده حديده نصورها له. واليوم راه جلو، راه ليه وقيله كاع لقاه هنا. صبر شوف جلو وقيله ما كانش اليوم. صبر شوف يا عبدو، جلو راه هنا، جلو جا اليوم، جا صحيح. هذا انا تشوف الله وش حيه ما خليك هذا يروح برا. صور كاميو برك، كاين كاين كاميو وين ثاني خيرات ربي الله يبارك. كاين هذا راه تاع شركة، كاين هذا وقيله واحد مولا هذا الكاميو راه عنده شوية matériel تاع شركة في الجزائر. هاي اللي حوس له هذا راه معطاولو، قال لك عطاولي 75 مليون جديد، 75 مليون مولاه قال لكم عطاولي 75 مليون. عزيزي المشاهد، ها شاهدوا وتمتعوا، والتصوير يكون باحترافيه وتدقيق وربي يحفظكم ان شاء الله. المهم هذا راه هنا في هذا راه عندنا في ال parc على كل حال، تابع لهذه الشركة. اللي يعرف هذه الشركة مرحبا به. راه الحساسية دايرة فينا حاله، معناتها كاين بعض الاصوات المزعجة هذيك فوتوها برك. هاي كاين هذا يا نور الدين، راك تبيع فيها حبايبي، قال لك مانيش نبيع، هو راه يبيع بصح قال لك التصوير ما يشتري صح. وراها هروح اطفل يا جلول، هروح لي. ها حبيبي، ها خويا، انا جايك صور ونجي. هاي نبداو بالخريدات اللي هم عندنا. هذه واش تعطوا فيها؟ صفراء راها في 63. تبيعوا تبدلوا ولا تبيعوا برك؟ لكم نبيعوا فيها سوارد، معناتها رانا رايحين liquider matériel وان شاء الله بربي. قال لكم الاستيراد البارح، قال لكم يا ولد راه ما كانش الاستيراد، معناتها اللي عنده حديده يشريها ويقضي صوالحه. ورانا قلناها لكم في المجمع تاع بكري، كنت تدخلوا الفيديو تاعنا تاع 2019، رانا حنا قلناها لكم بكل صراحة وما حبيناش نكذبوا عليكم ولا ما يدوم قصح. ودخلوا الفيديوهات القدم تاعنا في 2019، رانا كنا نتحدثوا الحكاية هذه ورانا لحقنا ليه. وجماعه اللي كان يقول لك ديال جوان وجويليا واوت وسبتمبر واكتوبر والعام الجديد، سهل صباح الربح اخوي. هذاك خلونا من حديث هذاك، اللي حاب يقضي صوالحو يقضي صوالحو. هذه كاينه ورا حبيبي، هذه والله من يعرف وراها مول، وراها مول هذه يا طفله، وراها مول هذه 55. هاي ما عندكش numéro تاع جلول، عيط له الله يفتح عليك يا بوي. لاباس هي موتور اناف، خيرات ربي الله يبارك. لكم 55 مليون. هاي لبالك يشوف واحد قال له ايه نور الدين، هروح هروح شوف حبيبي. هذا راه الخبير تاع السوق، قال لكم السوق راه راح يطيح ان شاء الله. ما يطيحش السوق يزيد. علاه يزيد؟ يطيح مش يطيح. لا يطيح، ما يطيحش السوق يزيد، راه يطيح والناس قاعد تشري. يطيح ولا ها هذا قلت لكم الخبير المعلم هذا راه بعثوا من هنا. السوق راه يطيح ان شاء الله. يطيح الجديد ولا القديم؟ جديد باين. جديد يطيح، جديد القديم ولا قديم، ولا قديم المول 20 ولا 15 قاعد يشتري ويتكل على الله. يشتري ويتكل على الله. هذا راه الخبير هذا ان شاء الله. هاي جيب لي ال numéro تاع جلول من بعد. شوف وراها هذا كنصوروا كل حيه وحدها، كل حيه بالنظام. وراها مولا هذه، روح واحد يتبع عليا يا جماعة اللي عنده يا يحيى. 50 هذه راها مقلفه، لا 45 45 هي 45. هذا جلول صح. اروح قالوا هذه 45، قالوا قاعد قاس. هذا نروح للاخر. وراه مول كونغو اليوم راها لاباس. لا اليوم راها الله يبارك، صلاة النبي. مولاها راه انسان زين، والمرة اللي فاتت رانا غلطنا في ال numéro، عاودوا عيطوا له هذه المرة. ربي يحفظكم ان شاء الله. اعطيني وراه la tôte، وراه فيها كاع الزقايق. افتح ال capot، افتح ال capot، بقى بشوية غير. المرة اللي فاتت راه كان قاطفل الصغير ذاك، وراه غلطنا في ال numéro، طحنا في عزوج. رانا حاصلين مع العزوج، رحمه على والديكم ما تعيطولهاش في ال numéro اللي فات. ثاني عود جي شيخه ثانية صرعنا دعوه الشر ثاني. المهم لا جا الشيخ يحوس عليا يقول له بوجني الهرب. قال تشوفوا رافد مطرا قول له ديما قول لي 0 06 06 57 57 10 10 33 33 21. تبيع وتبدل ولا تبيع؟ بلا كان معليش. كاعكم ولا كانت حاجة موافقة ثاني ما كاش مشكل، راني نبدل لكم. هاي يتفتحوا البيبان كاع منا ومنا. صح الموتور باطا زينين. بدي يمشي لا ولا المكيف؟ المكيف ما لا خاصو الغاز، المكيف ما يمشي. قال حويجه في الباب تاع الشيفور. قال لكم السبيقه فيهم حويجه في الباب الشيفور من هنا. الجناح ثاني مسبوق وقيله. لا ما كاينش. ياه الجناح من هي قدامي ما فيش. فرواه فرواه فغوا فغوا لا فغوا la Clio la كليمونات. واحد عيط لي قال لي la Clio هذه، قلت له شنو هي؟ قال لي la Clio هذيك اللي كنت مطلعها. قلت له la Clio la Clio. قلت له la Clio la tournevis. شو لا حتى الفرنسي ما نعرفونها. la Clio شو ذيك الهضرة ذيك وذيك الحية ذيك وذيك الثقافة ذيك وذيك. هضر بالعربي، العربية تاعنا زينة. انا نحير في واحد كي نقول له دي 07 نقول له 64. واش دخلنا في 64 يا راجل؟ انا قلت لك باللغة العربية الفصحى، قولها لي باللغة العربية. هذه وين وراها الشيخ؟ هذه 7، هذه قال لك عطاونا 47 مليون، ربي يحفظكم ان شاء الله. وراها هذه فيها الضريبة اللي ضارتها شوية هنا في l'arrière، الخبطه الكبيرة هذا مضروبة هنا، كاش حيه دحمتها هنا، وفيها ال peinture تقريبا كاع القص على صافية جدالات صافيين، هو الضرب الاقصى. موتور لاباس به، لاباس به يمشي يدحرج ولا نقص الزيت زيد قلت عليه ها معروفة. لا هو ما نقص ولا نقص زيد، ها معروفة هذا مرها معروفة هذا الاخ. والموتور عليها ما خليقة مرة يتعاود وفيه وتديه الميكانيسي يعاودوا. هذه كاينه. هذه كنت عود راجل زين كنت تشري لها موتور تاع 205 ولا 206، راك تعود راجل زين وتعود خير ربي الله يبارك. même السومه ثانية راها موافقة. الموتور ذاك نوض اجيب قال المفتاح برك، راح يتقهوى ذاك يجيب المفتاح. هذه 207 عزيزي المشاهد، هذه الكاينه معناتها كي واحد كي يشقى على هذا واش كاين، ربي يحفظكم ان شاء الله. صح كاينه هذه ال Aveo، هذه راه تقريبا فيها voile. شنو حنا كي نقول لك voile كيما هاي مالا مش مسبوقة، كاين بلايص مش مسبوقين وكاين بلايص مسبوقين. موتورها حوايجه ينقص حوايجه تاع زيت الشمشم، ماهوش اللي ويتعاود زعما كي يقول موتور ناقص ولا حاجة ما فيهاش، فيه هذيك الضريبة فيك تاع الرشاوه هذيك ماهيش اللي. المهم جهدها وجهد حالها. كيما هذه نصها الزين المريقل راه في التسعينات، بصح هذه راه 75 عزيزي المشاهد، ومش فيها مساعدة. ها فيها مساعدة عزيزي المشاهد صح. وراجل اتفلا يا لمين ها صح. كاين هذه ال six 50 مليون وفيها مساعدة 607 607. فيها محرك HD تمشي ثاني خيرات ربي. فيها محرك HD معروف المعلوم، هذا معلوم، هذا محسوب. محسوب بالتالي عندك كاش ما عندك سيالو ولا نيبيرا ذبيحة وروح نساعدك في هذه، تصبح راكب وتقضي في صوالحك، وكي ترفد واحد وتحطه من هيه تشعلو ال poste cassette وتقول له 50,000 ال course تجي عليه، بصح باه تديه في سيالو وتعود حالتك حالة، ولا في كاش نيبيرا ولا في كاش ساسانكات. بصح هذا لا عاد عندك بولا حفايه كيما حالتي انا خليها ربي برك. لا عاد عندك واحد ساكن لك في جارك وشوف فيك طلعت وشريت هذه تاع 2003 يقتلك حبايبي وتخدم عليها، ربي يحفظكم ان شاء الله. صح كاين هذه 206 ميكانيك تاعها ثاني زين لاباس به، ماهوش fort وماهوش مهيون. الموتور وباطا و suspension والصالو تاعها والزقايق والندبات الداخل كاع تينا صلاة النبي. هذه هي تاعنا حنا فيها facilité، معناتها ال matériel اللي راه فيها facilité، اللي ما نطلعش الرقم تاع مولاه فيها facilité. مثلا كروسه ما نطلعش الرقم تاع مولاها فيها facilité. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه راهي عندنا هنايا ونساعدوكم في السومه وندير لكم السومه الزينة ومرحبا بكم. هذه هي معناتها اللي يشقى على هذا الشيء. وراها القايله يا جماعة الخير، والسبيقه راه فيها شوية على برا، الضرب وال accident ما فيهاش بال garantie. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله. صح R4 mécanique صلاة النبي la tôle R4 quatre portes تمشي تقضي بها صوالحك خيرات ربي. 22 فيها المساعدة. صح هذه. عطاونا 32 مليون والبيع تاعها ب 40 مليون وفيه مساعدة، مش مشكل، مرحبا بكم. معناتها اللي حاب يشقى يشقى على هذا. واش كاين R4 كيما هذه عزيزي المشاهد، تقضي بها صوالحك في البلاد، دور بها خير ربي. انت اللي عندك moto دراجة نارية اللي راك شاريها ب 27 مليون، بيعها وادخل عالم السيارات. عالم السيارات تدخلوا ب R4 وتتعلم بشوية وتجي طالع خير من عندك moto. و هذا هو جلول كيما هو، جلول كيما هو دار يعقوب صح. هذه عطاونا 115 والبيع 130 مليون، موتور وباطا suspension خيرات ربي. السبيقه كانت فيها masque avant وبعد فيها شوي منا ومنا. المهم ضربوا l'accident بال garantie، ضربوا l'accident بال garantie. وسامحونا كي رانا نربش كيما هاك، راني نحاول نسرع الفيديو على خاطر الاوبو هذا راه يسخن شويه. ان شاء الله بربي. والايفون ما قدرناش نصوروا به على خاطر ال qualité تاعو ياسر، والاتصالات الجزائر قليله، معناتها ما تلاقاوش. هذا اللي حاب يخدم يا جماعة الخير، لا لا صلاة النبي. هذه هي هذه مولاها قال 18، هذه 27 بلا محرك، هذه 5 ملايين، هذه كراهونه 47 مليون. هذه الخريطات اللي عندنا كليو كلاسيك ثاني، ها هو عطاو 82 مليون. سامحونا راهي حساسيه، قال هذه عطاو 82 مليون، فيها بلايص مبنترين وفيها بلايص مش مبنترين، فيها محرك 1.4 ضربوا l'accident ما فيهاش. صالوها ثاني زين نظيف تاع واحد زوالي، ماهيش fort fort وماهيش مهيونه. معناتها série 3، كاين série 3، série 2، série 2. والله مليحة قال 45 هذيك، قال مولاها قال السومه التالية. والله ما هي تاعي، والله ما نسالي جلول. هاي عزيزي المجاهد، رانا نبيع ونشرو. كاين هذه تاع الفراشات، كاين النيسان موتور حاطو مولاها قال لكم موتور حاطو 50 مليون، يحلف قال لكم والله لا حاطو ب 50 مليون. الصندوق جديد ما فيهش الضرب و l'accident، فيها كاش retouches خفاف كاع ما كان، صالوها نظيف ياسر، صالوها ثاني نظيف ما شاء الله. هاي كريس الله يبارك، مولاها هذا عنده زيادة، قال لكم نحوس على حاجة زينة زينة ونزيد. وشنو يزيد؟ قادر حتى يزيد حتى 150 160 مليون normal هكذا. قال لكم موتور محطوط شاريه ب 50 مليون بالفاتوره تاعو. هذا هضرة مولاها اللي يهضر فيه الموتور والباطا وال suspension. لا لا صلاة النبي، انا سوقتها وما شاء الله. صحة عزيزي المشاهد، هذه 30 مليون، 30 مليون صح. الباصات هذه 50 والباصات هذه 50، وهذيك السامبول رانا قال لك الاخرى رانا بايعينها. كاينه البولو هذه ب 100 وحويجه، وهذه سويقتنا ربي يحفظكم. صباح الخير، صباح الربح يا وجه الخير، صحيت يا ربي يحفظ عباد الجنة. كي تجي على بالك تجي منورة وتجي من الصباح تجي باينة النور، ربي يطرحوا في شي عباد ويدوحهم شي عباد. اي ربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم.